بركاته l'équipe، j'espère que راكم bien، j'espère que الامور راهي ماشية bien. Bienvenue في la première vidéo اللي ماشي مكتوبة في هاد la chaîne YouTube. En gros c'est une vidéo spontanée، ce qui fait اذا خربناها يعني والله سمحونا يا جماعه، pardon. ايوا اذا خربناها سمحونا، يا نعاودو نديرو podcast. Le concept اللي inspiré مع عند McFly و Carlito تاع on appelle des gens au hasard، et c'est simple، c'est un jeu quiz. اذا تريبوندي faux غادي نحكمو التليفون تاعك، ندخلو ريبرتوار، نديرو فر باب هاك، عيط لهذا يقول له بلي انه القرناع راه غالي في conversation، دبر راسك. إيه هذا ما كان تحت شعار انه فرنسا استعمرتنا وما قالتش même pas pardon، حنا ندو des concepts وما نقولوش même pas s'il te plaît. Et les invités تاع اليوم. كاش قال لي قال. ال quiz راه هنا، غادي نبوزو des questions، اللي يغلط نحكموا الريبرتوار تاعه، نطيحوا في واحد نقول له عيط وقول شا تبغي. انا تبان لي هذا ال concept انا déjà شايفينه. لا لا لا، original تاعي، البارح جاني في الليل، واذا شفتوها مع جهة اخرى. هذيك تلاقي الافكار. صدفة. تلاقي صدفة الأفكار. سيدي. شكون يبدا الاول؟ شكون يبدا مول la chaîne تبان لي parce que حنا. السلام عليكم. اصبر شي دقيقه، عطينا تليفونك من دروك خويا، بارك الله فيك. حلاتو حلاه. Je choisis la catégorie de l'animaux. اي راه عندك تليفون، supprimer له. Les papillons، j'aime bien les في papillons. العالم les papillons. إيه، تاعو les papillons. هو شاف couleur صفرا خوتي تما هو يبغي الصفرا. عجباتها الصفرا. صح ندخل، c'est difficile de parler en français. المهم تليفونها راه عندي. Les éléphants. Les crustacés، شكون هادو les crustacés؟ Les crustacés. Lancez le quiz. Lancez le quiz. بسم الله. واجد ولا؟ Un homard sur 4 millions naît bleu plutôt que brun. في كل 4 ملايين كاين واحد زرق. صح. وهذه عندي فكرة عليها خوتي وما غاديش نهضر. انا على بالي بلي انه ال bleu de base c'est une couleur rare. لا بصح حبس، يقول لك un homard sur 4 millions، ثم واحد. واحد في 4 مليون. Est-ce que هذه المعلومة نيشان كاين؟ انا je pense que c'est vrai. شو انا حبس في المونتاج وري لهم كي كنت نقول vrai parce que كنت عارفها من قبل، قعدت ندير لهم هاك وعندي idée ليها. كون la suite حاسب شو خصنا نديرو ترتيب chronométré، الاول زاوج الثالث الرابع. اي بغيت نقول حاجة، انا نحكي لهم على القصة قبل. واحد الخطرة كنت باغي نشري واحد الايفون 6، شغل شباب هكا شفته في ودكني شباب، اي رحت شريته. Le problème c'est que مولاه خلى كاع les contacts تاعه في الايفون، كاع iCloud، بصح خلى les contacts تاعه، وانا ما كنتش على بالي وما فورماطيتاش ودخلت ال iCloud تاعي، سما les contacts تاعه كاع تسانكرونيزو في ال iCloud تاعي، سما عندي 200 واحد في ال contact تاعي ما نعرفهم، jamais هضرت معاهم، غادي نعيط للناس ما نعرفهم. كاين عشرة كان يخلطوا بيناتكم بزاف. قاده شي شباب ميلود l'artiste. الله يسلمك الله يسلمك، bien sûr هذه الناس على بالها. بال 1988. لا لا، دقيقة اخويا، دقيقة دقيقة اخويا، عندي le droit نرد على روحي. خوتي نبدو ال jeu ولا لا؟ قدر يتباهلوا. شوف خويا خير، laissez-moi choisir. انا عطوني sport خويا، والو PSG روح هنا. Le maillot du club a été dessiné par un couturier de renommée mondiale. وها راهي، لا باينة بلي faux، باينة بلي faux. عطينا تليفون، عطينا تليفون. خويا بشوية على ال décor، décor fake زعما مثالي. انا نقول stop، انا stop وخرجوا شكون؟ اخر اصبر، زينو درون، زينو درون غادي تعيط له. اصبر اصبر، مازال مازال نفهموا على العفسة. نختاروا له عفسه، نختاروا له من la question. غادي تعيط لها، غادي تقول لها بلي انه PSG جاي الوهران. PSG جاي الوهران. واه. ايوا. امبابي غادي يتورني فيديو معايا، وخصني تورني مع لقطة بالدرون. شو ولا اصبر، قول له mais ما فهمتش الا الخياط راه جاي معاهم ولا لا. OK. عيط له حما جاني خوتي. Dance with me. غادي يفهم والو. لتحميل رنة زعماء اضغط على 2. الو. اهلا. السلام عليكم. السلام عليكم يوسف، ça va bien؟ Ça va زينو؟ والله الحمد لله خويا، très bien. قول لي زينو، est-ce que drone est disponible؟ Oui toujours. OK، عندي خدمة هنا في وهران، est-ce que نجم نطلبها منك à l'aise؟ Bien sûr. Bon هاد الايام ان شاء الله PSG راهم جايين هنا لوهران، بالك سمعت بها. J'ai un contact مع تما معاهم في l'équipe اللي دبر لي contact مع مبابي. D'accord. بغيتك شغل الفيديو تكون عفسه لقطة شغل زعما لقطة bizarre، كون شغل ندريبلي في مبابي هكا، نكونوا نلعبوا des dribbles، كي ندير لها petit pont هكا، يكون شغل درون جاي من الفوق كيما هكا، ايه يخرج واحد خياط يخرج يدير لنا بوله. ودي خلينا نهضروا ودي. مراد اخويا راه كوبي فينا مراد. ال concept تاع l'idée انه الخياط جو يجي يخيط امبابي parce que دار له يوسف تيبو. اه. فهمني، يخيط له بين كرعيك، شغل انا درت لها تيبو. نخدموا autant de concepts que tu veux. ايا ان شاء الله، ماشي خويا، السلام عليكم، صحيت. زينو خويا اسمح لنا راك تشوف هاد la vidéo. سمح لنا زينو. بصح مانيش فاهم كيفاش امنت هاد l'idée، زعما كيفاش درت. يا مبابي يجي ندير له تيبو انا. ويجي خياط. كرعيه. على كرعيه. Question suivante، شكون اللي مورانا؟ اسمح لي. هذا راه. خليني نشوف شكاين باش نختار. Les duos célèbres، لا. Les duos célèbres. خوتي ما نتوما تدخلوش اللي روحكم تخرجوا نتوما parce que ديو. انا نلقى لي حاجة شوية Les نعرفها. merveilles. La peau، la peau. زعما من وجهي فيه ريحه. واه غادي ندير les duos célèbres. ها معنا خويا les duos célèbres خوتي. بسم الله، غادي تندم. بالك على قلت لك الله عليها بلي. نلونسو ال quiz تاعنا. غادي تندم انا. صاي خويا، صاي خويا. Han Solo, capturé par les forces impériales, déjà là, ça y est, a été jeté dans une fosse pour combattre la bête. C'est ainsi qu'il a rencontré. شوباكا. شوباكا، شوباكا شايفها الفيلم. تاع Star Wars. تاع Star Wars شوباكا. Normalement non، غادي نروح direct بلا ما نخمم ونقول vrai. دير هاري بوتر صاحبي، هاري بوتر، هاري بوتر، هاري بوتر، هاري بوتر، هاري بوتر. Dans la chambre des secrets, Hermione pense avoir un cheveu de Ponzi Parkinson pour le polynectar, mais il s'avère être un poil de chat. هادي نقول لك حاجة، هادي vrai، هادي vrai، راني عاقل عليها بلي. حبس تما نويلي امريكا. والله ما نعرفه، ما على باليش كاع شكون هذا السيد. اصبر اصبر، لا ال numéro تاع امريكا. OK امريكان، امريكان عاود. ايش عندي عارف من الامريكان قارع. ليلى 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 ليلى، وين نعرفها انا؟ ليلى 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 ليلى. بالك خالتي خويا، خالتي. عادي عادي، خالتي. قولها بيت تسقسيك est-ce que تعرفي هاري بوتر؟ لا قالت لك واه. تفضلوا السؤال، بقى السؤال. قولها ارميوم راه جاية للجزائر واني باين نخطبها من التالي. بارك الله فيك صاحبي. الو السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خالتي ليلى، كي راكي خالتي؟ لاباس؟ ça va الحمد لله. هنا ميلود. اي ميلود، كي راك داير ميلود؟ كي راكي؟ ça va لاباس الحمد لله. غير بغيت نعرفك على واحد شغل راني نحوس على واحد la marque تاع واحد الشامبو اسمها ارميون، مش عارف لا تعرفيها. بغيت شغل قالوا لي بلي زعما من جهتكم كاينه، donc قلت بالك تعرفيها ولا سقسيتك لا est-ce que كاينه. غادي تكوبي، غادي تقول، غادي تكوبي. بغيت نقول لكم حاجة، بغيت نقول لكم حاجة على حساب la voix شي كاع خالتي. صرا problème كبير، صرا problème كبير بزاف. عيط لخالتي انا، هذه خالتي ليلى انا تاع مراوح. صح اصبر اصبر، كيفاش خالتي؟ كيما خالتها هو ثاني، اصبر، خالتها ثاني اسمها ليلى، بصح ال numéro تاع خالتي اللي راه عندها بلي سموني ميلود. تعرفها غاب لي proche ليا تما، على بالها شكون ميلود وهضرت معها tant que ميلود، بصح خالتي انا مشكلة، ماشي غادي تعيط لما غادي تقولها ميلود عيط لي على الشوب واعر. OK sport. يوسف عندها الزهر. sport خوتي. يوسف دير لنا ال basket. اوه دير لنا ال basket، stars du foot. ها les stars du foot، les stars du foot، les stars du foot. يا ربي لا عندي شي دعوه، يا ربي العالمين يجينا كريستيانو. Club de Galatasaray a été créé en 1905، وعندي الفكرة تاعها هذه راه في راسي. انا ثاني عندي الفكرة تاعها ونزيدك حاجة vrai. تمريض عندي تاعهم، عندي الاعلام تاعهم، عندي الاعلام تاعهم. Le grand quiz aléatoire sport مع انا وزهري تاعي. اسكتوا اسكتوا، واحد فيها البصل. لا انا تقرعت. اي صريح. Dans un match de rugby, un essai a la plus grande valeur en points. Un essai. Vrai. شو ربي يخلص، مازال هذا مازال ما غلط، هذا مازال، هذا مازال الثقة تاعك. خوتي باطل تليفونك ما عنديش بزاف les contacts. طلع stop، ام خويهم البارح. نبيل ديجيتال، نبيل ديجيتال. غادي نعطوك عفسه تهضر ساعة تفاهموا خوتي، تفاهموا. وخرجتوا روح من باغي نروبرونو les jeux تاع الريغبي في الجزائر، خصنا sponsor. الو السلام عليكم. قاده تاع قاده وميلو، كي راك؟ ça va لاباس؟ الحمد لله. والله très bien الحمد لله. شوف نبيل، بغيت نسقسيك غير على عفسه صاحبي باش ندي ايد. بغينا نديرو une vidéo YouTube مع الشاشره شغل على الريغبي، على ال lancement تاع الريغبي في l'Algérie، وبغينا زعما ندوموندو باش نشوفو sponsor. شغل بغينا نديروها big بزاف في السطاد تاع وهران، شغل حاجة كبيرة بزاف فيها les chanteurs، فيها بالشنات وكاع، تما بغيناها كبيرة بزاف. Est-ce que c'est possible شغل كيش نلصقوها l'idée؟ انا بروبوزيت لك l'idée، انت خمم كاش حاجة عاود قول لي وصاي. الله يحفظك صاحبي. دخلنا في délire وداخل رحنا صوالح مورا وكتصرا oui ويجيبوا لنا sponsor كبير. نديروها Les Vikings. Les Vikings. اصبر خلينا نقراها في غرديه. Vrai ou faux, les Vikings ont érigé le monument ستوني غبندق. شو هذا؟ Les Vikings ont érigé le monument استخبر لخ مخلخ en honneur de leur dieu Odin. OK جماعة راكم تهضروا بزاف جماعة جماعة. Oui حللنا live يا رب العالمين، حللنا اعطينا يا رب العالمين، يا رب العالمين. شاشرة غادي نهود، شاشرة غادي نهود بس. خوتي كاين عفسه تبان لي، كاين عفسه تبان لي عفسه الخير، ما تعطوهش question، عطوه كلمات هو يامبروفيزي ويبلاسي دوك الكلمات هكا. هي واه Bon غادي نطلعو نعاود نهود باش تعرفوا وين تحبسوا لنا خوتي. ارجع حميدو الحلو، حميدو عندك ما تضحك روحك كاع. حميدو الحلو صاي فايكينغ واودا حطهم كاع مشي في بلاصتهم، ما تجبدلاش rôle سينما. الو يا حميدو. خويا كيف داير؟ لاباس؟ مراد وديعة خامج. كي راك داير؟ لاباس؟ والله لا توحشتك. والله الحمد لله. والله لا غاية الحمد لله. وانت كي راك؟ والله لا غاية لاباس الحمد لله. حميدو الحمد لله. ما راك وين راك انت دوكا؟ راني في البلاد، راني في Alger، راني في اودا. راني خدام مع واحد la production، et كاين واحد la série هما باغي يديروها تاع les Vikings. غادي تورنوها في حمام. الو. واه بدك تفهمني. واه قلت لك هذه série تاع les Vikings، بصح باغي يديروا لها parodie شغل les Vikings في الحمام. واه ماذا بيا هاكا بقاش بصح مشي بلا قش. الو oui بالقش نتكلوا على ربي كيما يقول لك على الاخر القاوري sur Dieu on marche وفيها خير ان شاء الله. Je te rappelle حميد وحلو. هيا OK هيا bye bye. كاين حاجة قالها ضحكتني، قال لها sur Dieu on marche زعما نروحوا على ربي وتمشيو. فؤاد قلت لك فؤاد الله يذكره في الخير. فؤاد والله توحشناه، فؤاد والله توحشناه. الي فؤاد ددت، الي فؤاد ددت، الي فؤاد. Oh les gars. La Première Guerre mondiale. في 1900 احكي لنا حكاية. Le gaz moutarde tue lentement ses victimes, généralement en 4 ou 5 semaines. Semaines carrément. Vrai. ويوسف قوديح، يوسف قوديح، ويوسف قوديح. الركتب Les chevaux, les chevaux. Les chevaux العواد. عندي expérience، عندي expérience. شغل قال لك العود ياكل les poissons échoués عند البحر، عند الضفة تاع الماء هذيك، هذاك هو الحوت اللي دايرها غير تما يزغب. عاود ياكل الحوت، هي تبان bizarre، بالك ياكل الحوت، الحوت ماشي اللحم، حوت مودد سباغيتي. وانا تبان يا يدير ربي vrai. يا ربي الا كان فيها زعما حاجة دير vrai. اعطينا اعطينا عاود ياكل اللحم. والله لا غادي ندير faux. عندي idée روح تاع court métrage تاع زوبعة اللي لعبتها. كليت حوته وليت عاود. لا زوبعة ياكل حوته يولي عاود. يا حق حمار على جشيره. اه صاي scroll. بصح بال sérieux باللي راك بيديرها هود هود. ويحبس. يقول لها بلي هاد اللي اقترحتها قلت لها المراد ما بغاش، هي دابستها غادي نديرها وحدي. عبد النور حبيبي. عندك ما تقدروا. الو oui حبيبي. حاج يوسف كي راك داير خويا؟ Ça va ولا؟ Ça va ولا très bien خويا الحمد لله. هذه غايبة. شغل شتا زومبي، تفرجت زومبي. هي راه عندي une idée تاع court métrage واحد اخر، bon ماشي زومبي، وين غادي ال personnage تاع زوبعة شغل هذيك شغل court métrage متفصل على زومبي، راك فاهم؟ شغل زوبعة يحكمها une autre maladie وين يولي عود. هي كي يولي عود شغل يولي تولي يا شيخ في حوته. هيا سمعتني؟ Genre يكون في هذيك la rivière هذيك اللي فتنا معاها مع ارقام ومراد، هذيك la rivière يكون يدور فيها كيما هكا، تخرج لها واحد الحوته. هي هذيك الحوته شغل يطيحوا في relation d'amour، مازال ما تعمقتش فيها وكاع، شغل يطيحوا في relation d'amour. هذه تروح عفسه تاع fairy tale زعما تاع ديزني وكاع، راك فاهم؟ حاجة نقطة. واه هذه l'idée هذه proposé تها على مراد، اي ما على باليش ما عجباتهاش تنشع، ما على باليش ما كيتاها. لا بصح حاجة شابه بزاف. هذه يا خويا انا ماذا بيا شغل proposé تها ليك، قلت بالك ما على باليش، قلت بالك عندك زعما envie تكون présent فيها، ما على باليش. Pourquoi pas، علاش لا صاحبي؟ هيا vrai fort خويا، vrai fort en tous les cas. الحوته تلاقوا الريحونه صاي. هيا c'est bon خويا c'est bon. تما قلت لي à l'aise ياك تلعب الحوته à l'aise. كاين فيني انا نهضر خويا. ها الحوت. اسمع انا كو حوته. تلعب خو الحوته ماشي الحوته. En tous les cas شوف كاين فيني l'idée نعاود نعيط لك ونتفاهموا عليها bien صح. صح صاحبي صح. لا قال لي واه à l'aise ها حوته. لا بصح الفيديو قال لك عليها مقبلها مراد شابه. قال لي شابه عاود يبغي حوته شابه. عبد النور والله بالك صاحبي. La Seconde Guerre mondiale ان شاء الله يا ربي. ميلود بيت هبلنا بالحرب. خوتي انا هذا هو ال point fort تاعي. La Grèce s'est jointe aux forces de l'Axe en 1940. 1940 la Grèce ما رجوناتهمش استعمروها. Normalement ما تخلعنيش نيشان استعمروها ما En 1973, en signe de protestation, Marlon Brando a refusé l'Oscar pour son rôle dans The Godfather, mais a accepté le Golden Globe. قال لك في 1973 ميلود يحكي هكا. في 1973 مارلون براندو اللي لعب l'acteur الاول تاع The Godfather refusa الاوسكار، mais من موراها accepta الجائزة تاع The Golden Globe. Refusa الاوسكار The Golden Globe. Faux faux باينة باينة بلي faux. اعطينا التليفون، اعطينا التليفون. Parodie تاع جيمس دير parodie تاع جيمس بوند Mais وبغاوني انا يعيطوا لهم يقول لهم بلي باغي يديروا 007 في رمضان الجاي، وقالوا لي دير غنية، يقول له بلي يعني باغي نسمع لك شي غنى غنيته، يقعد يغني له Improviser. جيمس بوند هو الناس عرفتها هي زبر راسك خويا. الياس جواراتي. Oui قوديح. Oui الياس ça va خويا؟ كي راك داير الشير مليحة؟ Très bien خويا والله لاباس، وانت كي راك داير؟ راهم باغيين يديروا في هذا رمضان ان شاء الله une série على جيمس بوند. Algérien. ايا وراه باغيين ندير انا ال bande تاعك، شغل الغنية تاعك. ايوا. واه je voulais proposer للناس اللي نعرفهم، بغيت زعما نعيط لهم ونغنيها لهم، زعما يعطوني au moins une idée. تسمى درت ال cover وكاع؟ مازال pas encore، راني عاد نتيستي، يعني نكتب فيه. Alors بغيت au moins نسمعك لقطة هكا ولا وانت تقول لي. يا خويا قول. هيا d'accord، اسمعني. جيمس بوند، جيمس بوند هو ال fort كاع، جيمس بوند، جيمس بوند يقتل الاعداء، جيمس بوند، جيمس بوند هو ال fort كاع، جيمس بوند، جيمس بوند حبه سباغيتي. على حبه سباغيتي؟ parce que دايرين السلاح تاعك شغل سباغيتي، هي كي يبغي يدير سباغيتي يقول لهم واتشا واتشا. ايوا. عجبتكش l'idée؟ لا شغل قولها تسمع. اللي فيها تغني فيها على بالك. لا، شغل proposer انا قلت زعما نعيط لي نعرفهم باش يعطوني idée زعما au moins باش ن proposer ها، parce que انا j'ai pas fait confiance en moi، زعما قلت بالك. راح تكون كوميدي. سمعتني؟ اه. تكون كوميدي. لا، هي ماشي كوميديا ثالثه، جو غادي يديروا série normale تاع جيمس بوند. série normale جيمس بوند. واه. حتى سباغيتي. وانت الغنية كي تبان لك؟ انت الغنية كي تبان لك؟ كي تبان لي انا، بانت لي رايحة beaucoup plus la comédie. تسمى donc ما عجبتكش؟ خلاص خويا، ماشي مشكل. الله يحفظك حبيبي، ميرسي. هي d'accord، merci merci، الله يحفظك. واحد قال لي يلعب عاود مع حوته، واحد قال لي جيمس بوند. خاوتي، c'est bon، وصلنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش تابونوا في la chaîne تاع مراد وديعه وتاع يوسف GDH. اما بالنسبة لقادو ميلود ما كان له. لا خوتي، abonnez باش ديروا له دراهم. علاش؟ باش يدير لنا climatiseur parce que الحمام. bye bye. لا، صبر صبر خويا، نكملوها بحاجة شابه. غادي نكملوها بالغنيه الاسطورية اللي غادي يديروا لها ميكس. جيمس بوند، جيمس بوند هو ال fort كاع، واو. جيمس بوند، جيمس بوند يقتل الاعداء، جيمس بوند، جيمس بوند هو ال fort كاع، جيمس بوند، جيمس بوند حبه سباغيتي.